ما انا قلت كده برضه. ايه يا فؤاد بتسلم الواد ليه يا فؤاد؟ انا يا بابا؟ ايه الواد الكداب ده؟ بابا والله ضربني. انا حصل الكلام ده يا فؤاد؟ ال 20 جنيه بتاعت امبارح انت اللي ضيعتها؟ والله يا بابا ما حصل، انا ما عملتش اي حاجه من دي، يعني هتضرب واطلع كداب؟ انت بتشتم قدامي؟ نهار اسود، انا ما شتمتش والله يا بابا. انا قلت ابن كذا وكذا؟ والله يا بابا انا ما بشتمش اصلا. يعني بقول لك ايه، الواد الصغير ده هيكذب؟ اطلع بره يا. اول مره اشوف عيل كده. بجد يا؟ ومالي الكبير الاكبر مني بيشتم عليك برضه. طب شتمه امتى؟ امبارح يا بابا. يا ابن الكلب يا كداب، ده امبارح كنا قاعدين مع بعض طول اليوم.